الناس اللي بتدور على جرابات بتاعه الكاميرات، الجرابات السيليكون اللي بتشتغل على كاميرات 60 دي الكانون، الجرابات دي اتوفرت عندنا من تاني. عندنا جرابات 60 دي و70 دي و80 دي، ولو معاك اي كاميرا كانون وعايز لها جراب ممكن تكلمنا هنشوفه لك موجود عندنا بفضل الله ولا لا. عندنا جرابات كتير جدا. ده جراب بتاع كاميرا 60 دي، وخلينا نفتح مع بعض. ده الجراب اهو، تمام اهو يا جماعه، بيجي في الكيس زي ما انتم شايفين كده. ده الجمله بتاعت 60 دي، هتلاقي كل جراب بيبقى مكتوب عليه البتاع بتاعته هنا تمام. وخلينا نشوف مع بعض الجراب. ده الجراب اهو، تمام، حاجه كده متينه جدا، جراب سيليكون متين جدا اهو، تمام، جديد حرفيا ما شاء الله، يعني حاجات كويسه جدا. عندنا بقى جميع الكاميرات الثانيه، وعندنا جميع الالوان اللي انت محتاجها. ده للاسف اخر جراب عندنا بتاع كاميرا دي 60 دي. عندنا حاجات لكاميرات ثانيه بقى كتير، وصلوا على النبي.